صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انتم قبل ما نوض نفطر، قبل ما انا بلا نفطر، قبل ما نصلي نوض، اول حاجة درتها هي عجنت باش تطلق ليا العجينه. صافي، انا راه هنايا صليت البنات، ها انتم جيت كرست جوج رغيفات باش نفطر، وهادو غنصاوبهم في العشية بالرغيف ديال الاقامه. نرجعهم للثلاجه حيت دابا الحال سخون حتى نفطر ونسالي. انا راه سلقت الباربه، غندير الغدا وداكشي. المهم الغديوه ديال اليوم نشاركها معكم ان شاء الله حتى الغدا. المهم هذا الفطور هذا، المهم نتوما معايا. الباربه سلقتها ما غنديرها حتى الغدا. المهم الغدا ديال اليوم، المهم داكشي اللي قسم الله، غندير طورطيه هكا وزعلوك وداكشي. رديت زعلوك تيفور، ها البرمة كما كتبان لكم. المهم انا نشارك معكم العويصير وداكشي اللي قسم الله، راه غادي تشوفوه معايا. المهم انا درت المقله تسخن، المقله راه صافي حتى سخونة. نطيبوا هاد المسمنات يكونوا طلقوا لينا المسمنات صافي هكا. انا راه ما كنعكش، انا العكزه هي اللي تنعكز ان نخرج نتسخر وما نوض نطيب، ما كنعكزش البنات. صافي هكا مسمنات غير باش نفطروا. هانتوما المسمنه كي كنحطها كي خاصني نقلبها. صافي كما كتشوفوا كنبقى نتقلبي فيها هكا. المسمن البنات راه كنبقى ندور فيه تيعجبني يجي ديك اللوين فيه محمر كامل. مع حيت دابا الضو بزاف. ها انتم الرغيفه كي كتنفخ الشوا، ما عرفتش واش كتبان لكم ولا لا. ها انتوما شفتوا، ها هي راه كتنفخ الرغيفه، الا ما تنفخاتش عرفوها ما مخدوماش. المهم باش ما نطولش لا فيديو، المهم تطلب المسمنه ونوجد ان شاء الله فطوري ونشاركو معاكم. ها انتم الفنات، هذا هو فطوري، هادشي اللي قسم الله. ها هما المسمنات، شوفوا كيجيو فنين، درتهم صغيورين. المهم اختي، المهم انا راه ما كنعكسش هكا على الصباح، شحال من مرة ما كنشاركش معاكم، كنوض نعجن، اي اما كندير هكا الا ما كانتش عندي الخبز ولا ما صابحش ليا المسمان ولا البطبوط، واخا ماما مسمن واخا نعطي لوليدي واخا. حتى يشوف المسمن دابا صافي عزيز عليه المسمن. المهم كنوض اما تندير جوج مسمنات هكاك، ولا كندير عرفتوا العجينة اللي تكون فيها شوية الخميره وكندير الملوي. المهم كل نهار ورزقو، واخا نعطي لوليدي المسمن. وبلاتي راه ما عنديش حتى كيفاش نقسم ليك، انا نهضر نكمل ونعطي لوليدي. انت الاولى وليدي، خصك تجلس في الكرسي ديالك. انت ديما جاي عندي واقف عليا. لا داك ماشي داك الكرسي، ها هو كرسي ديالك ديال الماكلة. ايوا صافي، انايا راه نتوما تندير القهوة هذه ديال الذوبان، كندير هذه ديال بيم. صافي ديك بيرلي ديال السي عمران اللي ما حطاش ليه حليب، حيت رضع الحليب بسيريلاك، يعني ما غاديش يبغي يفطر معايا. الا كلا ديك كيريان نحلها وحده هي الاولى نعطيها ليه، الا ما بغاش باش عاد ناكلها. بالنسبة للكيري وداك الشيء ما كناكلوش بزاف، حنا تناكلو الفرماج العادي ديال السي عمران. ما بقاش ليا الاخر حطيت هذا. ايوا صافي، هادشي اللي قسم الله. هذاك شوية ديال الامنو هنا سنيده باش ندير القياس ديالي الحلاوة. وهادو هما المسمنات، هذا هو فطوري. المهم ما كنبغيش نصور بحال هكا دارو نحطو في الطبلة وداك الشيء، نتوما عارفين كنخاف على داك الشيء، الحقوق الطبع وداك الشيء والاشهارات وراكم عارفين. ايوا صافي، والمرا ضروري راه هو. ايوا هادشي اللي قسم الله. كنتمنى انه هاد النهير هذا هادشي اللي نشاركو معكم من الاعجاب ديالكم. المهم راه غندير واحد العصير وان شاء الله وندير داكشي اللي قسم الله. والله يا شحال هادي صراحة توحشت طورطي، والله ما نعرف. المهم زعلوك راني فورتو وداكشي. ايوا المهم داكشي اللي غادي ندير ها نتوما معايا، داكشي اللي غنوجد في الغدا راه غتشوفوه معايا، وغندير عويصير وصافي. وهذا هو فطوري وهادشي اللي قسم الله. يلا المهم نفطر ودوزو معايا ان شاء الله ندوزو معايا الغدا وشنو غنوجد. اهلا الغزالات الفنات، غبرت عليكم صراحة. عا كنصور وما كنبانش معاكم، راكم عارفين على الصهد والدره وكنكون عرقانه ما كنقدرش عرفتي. صافي راه لا اله الا الله. المهم كنحمد الله وكنشكرو، كنتمنى انكم تكونوا بخير يا ربي، وعواشر مباركة، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة. كنسمع الغلا الغلا الغلا. المهم انا عندي واحد الفكرة، كل واحد كيدي رزقو، داكشي اللي قسم الله كل واحد راه كيدي، يا غالي يا رخيص يا هذاك الشيء، سير غير على المكتب. والله يرزق كل واحد، الله يفرح كل واحد يا ربي. شنو نقول لكم، الحياة شوية ولات قاصحة بزاف وصعيبه. المهم انا شاركت معكم، ان شاء الله غنشارك معكم هذا النهار هذا ديال اليوم. الفطور ها نتوما راه شفتوا داكشي اللي قسم الله. انا قلت قبل ما ندوز معكم باش نوجد الغدا، ما الا صافي ما وانت علاش تهضر انت؟ انا كنهضر نسجل وانت علاش؟ انت تتسجل؟ الا هضر مع باباك في التليفون، قول لي الو. قول الو، عيط لباباك، عيط لباباك، يلا عيط ليه. شاده البنات، هذا راه خدام. انا تيهضر. يلا هاكا عيط لبابا، قول لي اجي، هاكاك اجي، قول لي اجي اجي. قريب معايا ان شاء الله، قريب قريب يبان السي عمران قريب. صراحة البنات بابا اللي تيقول لك لا ما خليهم ديك الثقار وداك الشيء، هو باقي صغير صراحة، ولكن بعض المرات كيضطر انه غيبان معايا حيت ديما معايا، ما يمكنش كي غندير ليه ديما معايا. نعم المهم انا جيت نهضر معكم قبل ما ننزل الغديوه. كنتمنى الفيديوهات وهادشي اللي كنقدم معكم ينالوا الاعجاب ديالكم، واخا ماشي يعني بعض المرات ما كنبينش داكشي en détail، لان عمران مولفني نكون حداه، وملي تنخرج نشقى وكنمشي للكوزينه وداكشي وكيبقى هو بوحدو، يعني كيبرزطني. شحال مرة كتسمعوا كيبقى يغوت وداكشي، يعني صعيب عندي شوية التصوير، هادشي اللي كاين، وما تنبغيش نتصور والصداع حدايا تنتعصب تيطلع ليا الدم. المهم النهار ديال اليوم نشاركو معكم، وكنتمنى لكم الحياة السعيدة يا ربي، وندخل لكم الصحة والسلامة. سير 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 هضر لهيه، سير لهيه، سير بلاصتك لهيه وهضر، سير لهيه، سير سير ماما للبيت، سير لهيه سير. هو كيجي لصق حتى يجي حتى لحدايا وعاد يبان ليا الهضرة. انا هكا كنتخربق عرفتي، كنتلف والله ما عرفت شنو كنت باغا نقول لكم. هرب ليا كلشي. المهم ما عليناش، قلت نقول لكم. المهم انا ماما اللي شماليه، يعني عائلة ماما اللي تيهضروا بالقا. نقول لك بنت خالتي حتى هي حيت فاسيه. المهم تحية للناس ديال فاس، مكناس، كلشي، الناس الشمال الناس الريف، ماما اصلها ريفي. المهم كنشكرهم، يعني الناس ديال كلشي، الناس ديال الصحراء اللي اصل ديالي، بني عروس، انا من الساقيه الحمراء. المهم كنشكر الناس كامل، يعني اللي في الشمال واللي في الجنوب حيت انا نص شمالي ونص جنوبي، ولكن تيبقى الاصل يعني من الجنوب. المهم ولكن وتحية الناس ديال الرباط اللي كبرت فيها وعشت فيها، يعني كتبقى رباطيه على الاصل. وكنشكر حتى الناس اللي متابعيني ومدعميني. المهم باش ما نطولش عليكم الفيديو، كنشكركم وشكرا بزاف بزاف والله على المتابعة ديالكم. كنتمنى انكم ما تبخلوش عليا باللايكات وداكشي باش تطلع لي القناة وتتفاعل ليا، راه باقا ما كنتخلص ما والو. واخا طالعه نسبه المشاهدة، ولكن كاينه قليله، كاين اللي ما كيتفرجش في الفيديو كله، يعني كيبقى يدوز وما كتحسبش، واخا انها هي راه طالعه هي دايزه، ولكن كاين اللي ما كيتحسبش. وانا باقي ما كملوش ليا السوايع. كنتمناكم انكم تعاونوا معايا وتدعموني. يلا معايا باش نوجدوا الغديوه. ايوا ها هو العصير ديالي اليوم بلا mangue. المهم على الخيار، سنيده، البنان، الخوخ، خوخ ولا المشماش ولا الشهديه اللي عندكم في ال dessert ديروه، الكرموس، اي حاجة عندكم في ال dessert ديروها. التفاح بوعويد كيجي صراحة غزال. دابا هنا انا راه 1 2 3 فين تنطحن العصير خاسرة ليا مونيليكس. المهم هادي دوزت بها رمضان صراحة كامل وتنطحن فيها العصير. دابا الماء غنضيفو غير واحد شوية وحتى نخلي الخليط هكاك تيتطحن مزيان، عاد باش نضيف ليه الماء اللي بغيت. دابا غنضيف واحد كويس ديال الماء. ايوا يا لاله، وديك الساعة جبتو هاد القراعه من الثلاجة. انا راه كنطحن بالماء بارد باش هكا ديك الساعة بسم الله. ها هو واحد الكويس درناه، من بعد عاد نبقى نضيف الماء صافي. المهم تنطحن العصير ديالي ورجع معاكم. ليا ايوا هانا ويا لاله ويا لاله غديوه خفيف ظريف. ايوا اختي هانتوما انا درت زعلوك بحال هكا شوية زويتنات صافي، درت هكا طورطيه. طورطيه انا باش كنديرها، نوريكم الطريقة. صراحة كتجي غزاله وبنينه العويصر ديالي. وريحه عمران ولدي انا راه باش وليدي زوين صافي. هكا مابقاش عندي الخبز، سخنت هكا عم خمارة. اجي ليا وليدي، اجي ليا ماما. واخا ماما عطاك العصير. يلا اجي هنا، خلي هذاك، خليه. يلا اجي هنا، هذاك ديال باباك، هذاك الكاس خليه تيجي ويكب. وصافي مسالة. انا هنا الطورطيه كنشد فلفله البصله كنشدها كنقطعها طريطفات صغيورين، وكندير فيهم اليقامه، البزار، السكينجبير، كلشي بحال اليقامه ديال الحوت، وكنشحرها وكنرمي عليها البطاطا اللي تتكون. انا كنفور البطاطا ما كنسلقهاش، كنقطعها طريطفات وكنفورها. عمران بغيتي تهرسي ليا الكاس صافي. وكندير عليها هكا البطاطا، كنديها ونجيبها وكنكب عليها البيض. صراحة كتجي غزاله وكتجي بنينه. المهم انا شاركت معكم غديوتي. واخا مامي الزوينة وصلتي هنا اختي الحبيبة، ما تنسايش ديري ليا j'aime. هذا مبرزطني، اجي نعطيك، اجي هنايا، اجي من هنا. ما تنساش ديري ليا j'aime، ولا ما مشاركاش عندي في القناة شاركي اختي، انا غادي نعطيه يشرب. شاف العصير كيحمق على العصير. يلا شرب شرب، انت درتي ليا حاله ما خليتينيش حتى نهضر. عرفتي راه ما بقيتش تنحمل نصور معاكم قسما بالله على ود ولدي. علاش؟ حيت فيما تجي انت تصوري ولا تحطي ولا هذا، عاد هو تيبغي شي حاجة، عاد يبقى يغوت. ايوا كي غديري تصوري؟ كي ما عندكش كيفاش. وحق الله عرفتي تيفقصني التصوير، تيبغي الخاطر والكانه، ومول اللي عنده مسؤولية والوليدات صغار راه ما كيخليو لك لا كانه لا حتى شي حاجة. راه الفقصه ديال بصح، وليدات ماشي ساهلين والله. انا باز انا عندي واحد قالب ليا مخي، اللي عنده 3 4 ما شاء الله اللهم بارك. كذبش عليك شوية المسؤولية صعيبة اصلا. الوليدات ما بقاوش كما تتعرفوا بسلامتهم، ولا واعرين، وعاد المرض وعاد هذا وعاد اللي شافوها بغاوها، لا اله الا الله. المهم انا شاركت معكم غديوه ديالي. المهم ما تنساوش تشجعوني وتبارطاجيو مع الحباب والصحاب ديالكم. كنشكركم الى فيديو اخر ان شاء الله.